براسي كثر زحمة السير. يا سلام. كلنا بهذا الوقت يشرح علينا. ما يشرهون الا على اللي بهم خير ولا الردي مسموح يا حمينا. لكن شيء يسويه ويقول لك طير النخطه ما يذكر عذرها سمينه ولا انت وهرجك يلوح في السما كنها الطير تلاوعه في الجو غبرة السنين، لكن فرق الطير لضاقت يطير ويطير فيافي من شمال ويمينه، ولا انت تلعب بك هبوب المعاصير لعب الكوافي ملعب اللاعبين. يا راسي احنك عن مصادم الغير لكثر واللي ما هم فاهمينه، واللي يقول انه مثل سالم الزير قل له نعم وطيب منه مرتين خله يدحدر لما يصدم النير يحس نفسه ثالثة الفرقدين. انا اذكر اني يوم انا طفل صغير ابن الردي ما ودي انه يجينا، اذكر اللي قالوا لفونا مسير اقول يلا انهم من الطيبين، واذا طلعوا رديان قلنا مقادير دنيا انا دايم وهي تبتلينا ما نشكي من الوقت لو ايش بيصير، حنا على الهقوه ما تقصر يدينا، نداري ما عليك زود، نداري الاصحاب عن كل تقصير، ما كنهم الا من حدا والدينا الله. نعدي الاولى ولا نسمع الغير، والثانية عنها ترى ما درينا، والثالثة تمشي بليا معاذير، والرابعة يا ويل من يحترينا. هذه هي الايام والوضع تقزير، بكره نبي نحسب من الراحلين. يلا يا ربي بحسن التدابير وقت الغضب، يلا بعقل الوزير. والله.